هنا هذه الليلة بمقابلكم وبمقابل المطاليق اللي نحبهم ونفتخر بهم، وكل ولد من بلد ويمثلون أسرهم، يمثلون بني عمهم خير تمثيل. والله يطول عمركم جميع. سمعنا أبو سعيد على طول اللي عندك. والله في حضور الربع ذولا والدباليين مفروض نجتمع ذا الليل. طول عمرك. صلوا على محمد. يقول قبل القصيدة ثلاث أبيات تهيضن بها وأنا في الطريق، والله يكون رجال منكم يستاهل الثناء ويستاهل، ولكن الرجال ذا حنا خواله ويستاهل الثناء. والوالد يعتذر منك الارتباطات الصيفية في الجنوب والمناسبات. يقول يا فيصل ابشر بس سعد وانت غالي، عسى السفاير يبيض الوجه فالك، اقدم وهيمن يا الرفيقة الموالية، اقدم وهيمن يا الرفيقة الموالي، وصهل على الشاشة وميل عقالك، وشلون ما تطمح الكسب المعالية وربعك عيال نظيم وابوي خالك. ما بالنسبة للقصيدة هذه تغريدة. جعل عمرك طويل. يقول استكن الليلة واختالت هالقمرة دجاه، حزة فيها خذ الليل من حزة عصير، مستلذ بخلوتي من ضغوطات الحياة، في نفود سقفه نجوم وترابه حرير، جلسة تستنطق الهم وتبيح خفاه، هي حبل بالية ودلوه لو الأعماق بير، في طرفها شاع من نار من عود الغضاه، جمرته وقاده وريح دخانه عبير، شعب الراقن حدود السنة فاقد سناه، وصارت الوسمية المغدقة جمنا غزير، لقبل سهيل ولمع فسم الدنيا ضياه، عودتنا نجد تزمر على سودة عسير، لازهرت ريضانها جوها نفحة هواه، ريح تبشوت على أمه ضحى العيد الكبير، ربعت دار الملوك المشاكيل الدهاه، في حماهم ما بقى في الوطن قاعنا خطير، تسرح ذواد البدولة وسوم ولا رعاه، نخله سيفين واسم المطية والبعير، الخلل الممتد مليانه شعيبه نفاه، خيمة بين الفياض اعتبرها قصر أمير، أعشق السجة وانا اللي شد الانتباه، واكره الضوضة وانا اللي محبيني كثير، منعزل واللي ورا الناس عيني ما تراه، يستدير الكون وانا خلافي ما استدير، دون وجهي ترخص أحلام عمري من غلاه، الطموح اللي بلا جهد نظارته ضرير، ويش ربحي فالحياة انخسر وجهي حياه، مؤمن ان السمعة ابقى من العمر القصير، الفقر ما من فقر والغناء ما من غناه، اجهل شعور الغني واجهل شعور الفقير. وسلامتكم جميعا. الله يطول عمرك. ومعنا كذلك الشعر.